أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأنذرتكم نارا تلظى. بسم الله الرحمن الرحيم. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى وسوف يرضى. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المكابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح من زكاها. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذب الثمود بتقواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوا فعقروها فدمدم عليهم ربهم. मोहम्मद इरफान नंबर सुमाए उसी पर बैठ करके माइक लगाया था। فأما اليتيم فلا تقهر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. سورة القدر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا لينبذن
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة نار الله نار الله الموقدة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل अगला नाम है नंबर शुमार 6 अब्दुल नाम ज़ियाउल्लाह। अब्दुल नाम ज़ियाउल्लाह उसी तरह से उसी पर लग पड़े हैं। सही कर लो, सही है। وإنه على ذلك لشهيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه على ذلك لشهيد. وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. नहीं, आगे भी तो है सूरत। يومئذ لخبير إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وفرعون ذي الأوتاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. فأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
بالله من الشيطان الرجيم لكم دينكم ولي دين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا بارك الله فيك ما شاء الله الله يبارك अगला नाम तिलावत कलाम पाक के लिए नमस्कार दी मेराज अहमद अब्दुल वली मेराज अहमद अब्दुल वली أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فأما من أعطى واتقى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأما من أعطى واتقى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن إلينا للهدى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلها إلا الأشقى सूरत कुरैश بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف इसके आगे कौन सी सूरत पढ़ो आगे पढ़ें बिस्मिल्लाह करके पढ़ें आगे पढ़ते जाए आगे सूरत जो है हाँ उसके आगे जो सूरत है वो पढ़ो بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل सूरत कुरैश के बाद कौन सी सूरत है उससे पहले नहीं पढ़ना है उसके बाद पढ़ना है उसके बाद उसके बाद वाली सूरत लीलाफ कुरैश के बाद है कौन सी सूरत है वो पढ़ो
वो तो पहले है जो पढ़ रहे हो। लीलाफ कुरैश के बाद जो सूरत है ना, याद आ रहा है? अराइतल्लज़ी है नहीं? इसी को पढ़ो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अरायत अल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वदखुली जन्नती वदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। आगे पढ़ो। या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजि'i इला रब्बिकी रादियतन मर्दिय्यह फadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हल अताका हदीस। بالله من الشيطان الرجيم يتيما ذا مقربة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يتيما ثم كان من الذين آمنوا وعملوا पढ़ो सही है चलो। ثم كان من الذين آمنوا पढ़िए घबराओ नहीं, तुम पढ़ो। ثم كان من الذين آمنوا وعملوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مرسلة فيها عليهم نار مؤصدة पढ़ते जाएं। بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها सूरतुल दुहा। بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى। शायद को फिर से पढ़ो बोले। بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما
الشيطان الرجيم ألم يجدك يتيما فآوى بسم الله الرحمن الرحيم ألم نجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى सही है सब सही है अब तो हो गया